السلام عليكم خوتي خواتاتي، دايرين لاباس عليكم؟ دايرين بالصحة؟ ياك هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، بخير وعلى خير وصحة جيدة. انا اليوم غندير معكم واحد شوية د البقوله، غنقطعها دابا، نقطعها ونديرها تفور في البرمة. انا ما غنطيبهاش في الماء، انا كنفورها ونولي معكم نوريكم الطريقة. دابا غير غنفورها ان شاء الله. كتجي زوينة البقوله، وقت البقوله زوينة نقية، جاتنا من واحد الناس كنعرفوهم جابوها لنا نقية. انا ما تناخذش ديال الزنقة، ما كتعجبنيش، ما نثقش فيها، ناخذها من عند الناس اللي المعرفة ديالنا، جابوها لنا من البادية، جازيهم بالخير. غنفورها الله ونرجع معكم وتشوفوا الطريقة كيفاش كندير لها، كتجي زوينة. وهذا كان درتها كتصور، كملتها في التقطاع، ها هي كتفور، خليتها تتفور نسالي ونوريها لكم وندير لكم الطريقة ان شاء الله بحول الله. انا كملتها في التقطاع ودرتها تصور، درتها في الكسكاس، هي تكمل في التوفر ونرجع معكم ان شاء الله شوفوا الطريقة كيفاش كندير ليها. ها انتم اخوتي، هي فارت تفورات ليا البقوله، وريتكم الشكل كيفاش درت ليها في الاول. هذا خليتها تهبط شوية، عاد درت الحامض ودرت الثومه، ها هي الثومه طابت، كلشي طاب طابت تبارك الله. ايوا انا غنوريكم الطريقة. وها انا فورتها وساليتها، ها هي تفورات، طفيت عليها قبيلة تتسقطرات. ايوا المقادير اللي غندير فيها، عندي كاس زيت بلديه، عندي الثومه ديك اللي تفورات ها هي مع الستا، هي حطيتها وجدتها، عندي معلقه ديال المطيشه، عندي الثومه هذا سميتو الكمون معلقه، عندي شوية السودانية، عندي التحميره، عندي هنا الحامض مصير وديرة محيده من هذا، وخليت جليدات نديرهم للتزيين، وعندي هنا شوية الزيتون، شوية الحامض اخضر، شوية الزيتون احمر. ندوزو للمقادير، ندوزو للطريقة، وانا غنشارك معكم الطريقة ديالها ديال البقوله. عندي هنا مليحة، هي شوية الملح، هنا عندي كاس زيت بلديه، زيت بلديه، عندي هنا الثومه، كنشجل غير بيد وحده، ما عنديش اللي يشجل ليا. عندي هنا العطريه كاملة غنخويها كاملة هنا. عندي ديك المعلقة د المطيشه، وانا شعلت عليها كتشحر الربيع. انا درت ربطه الربيع، وحده درتها مع البقوله تفورت، وحده هي قطعتها هنايا حي طرية. وها هي كتشحر. غنقول لكم خوتي كيفاش جات، حيت مفوره ما فيهاش حس الماء. غندير فيها طرفات ديال هذا سميتو الزيتون وهاد شوية ديال الحامض. نخليها تشحر شوية ونطفي عليها. وهي طابت ليا، طابت اخوتي. طابت جات بحال زوينة جات. نتمنىكم تجربوها ونتمنىكم تعجبكم هذه الوصفة، راه زوينة وصحية والله، وهذا الوقت ديالها. ايوا انا نرجع معكم نقدمها دابا. البقوله ديالي طابت وجدات، شو كي جات. تنتمناكم تدخلوا وتشوفوها وتجربوها وتعجبكم. هادشي اللي كان هذا، وشكرا عليكم كتابعونا وكتدخلوا عندنا وكتشوفوا لنا الفيديوهات ديالنا. الله يجازيكم بالخير، وشكرا على المشاركة ديالكم معنا وكتابعونا. هادشي اللي الله يجازيكم بالخير يا ربي، والسلام عليكم.